سلام حبوباتي، عندك خوخ صامط يعني ماشي حلو كيما هذا، اروحي نقول لك واش ديري. قبل ما نبدا la vidéo نتمنى تشاركوا في القناة وديروا لي like فضلا وليس امرا. شوفوا نحكموا الخوخ تاعنا، ديروه بهذه الطريقة يعني نقطعوه ونحكموا ياغورت تاعنا، اي ياغورت المهم يكون يعني ما يكونش فيه فواكه، naturel، ما يكونش فيه فواكه. نرميوه من الفوق بهذه الطريقة. دقيقة ما حبش يخرج تمتم. المهم نرموه، نخلطو الخوخ تاعنا هذاك اللي جانا صامت بهذه الطريقة. صدقوني البنات ما راحش تندموا، جربوه ما يروحش يعني خسارة. تقدروا ديروا عصير ولا ديروا هذه الطريقة الا حبيتوا تاكلوه. البنه واش نقول لكم. هاد.